الحمد لله خالق الدنيا والآخرة ورب الدنيا والآخرة ومالك الدنيا والآخرة ومدبر الدنيا والآخرة، وصلى الله على من دلنا على حسن طلب رضوان الله في الدنيا والآخرة، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه إلى يوم الدين. ما أخبارك من المجلس الماضي إلى اليوم؟ كيف صار نظرك إلى وجد الدنيا وعدمها فقدها؟ كيف صار نظرك إلى من يملكونها وإلى من لا يملكونها؟ بقدر ما ترتقي في نظرك إليها ترتقي في التخلص من تأثيرها على تشويش الرؤية عليك. كلما ضعفت الدنيا في قلبك، ضعف أثر الدنيا على قلبك، كلما استطعت أن تنظر إلى الناس بعين نظيفة برؤية واضحة كما يقولون. لكن كلما شوشت الدنيا على قلبك تشوشت الرؤية عندك، صار يؤثر فيك النظر إلى الناس، إما بانبهار بمن لديه نصيب من السعة في الدنيا وفتح الله عليه شيء من الرزق، أو بغضب منهم وحسد عليهم، إما بانبهار وتملق فلان عنده كذا وفلان عمل زواج بكذا وفلان اشترى كذا وسهمه صار كذا، انبهار. هذا مرض ما سببه أن الدنيا كبيرة في قلبك ما خرجت. أو حسد، أعوذ بالله من هؤلاء أهل الدنيا عندهم جشع ما يشبعون، أعوذ بالله لهم الدنيا ولنا الآخرة. ضمنت لك الآخرة؟ ما هكذا حال أهل الآخرة؟ ما هكذا ينظرون؟ يعني ما هناك حل وسط؟ ما تستطيع أن تنظر للإنسان كإنسان، ما تستطيع أن تنظر إلى المؤمن كمؤمن، لابد أن تنظر إليه كدنيا. إذن المشكلة عندك في النظر إلى الدنيا، أو النظر إلى الفقير بعين الاحتقار. فقير، من على الباب فلان، أوه فلان فين الثوب وتجهز، من على أوه وقت ثاني أنا مشغول ذا الحين، هذا ثقيل دم. طب وذاك ما كان ثقيل دم؟ جاء في وقت مزعج وذا جاء في وقت مزعج، ليش هذا لم يزعجك وذاك أزعجك؟ أو النظر إلى الفقير بعين التبجيل على أن الفقر معناه الصلاح. أو فلان هذا والله هو العالم الصحيح، الزاهد اللي ما عنده شيء من الدنيا، فكك من هؤلاء العلماء اللي معهم سيارات وعندهم مدري ايش وبيوت، لا تصدق. فلان هذا وزير محترم، حتى شقة ما عنده جديدة. نعم، الذي يظهر عليه أثر الدنيا بدون مقدمات، لمجرد أنه تحمل مسؤولية من مسؤوليات الدنيا، حكم أو وزارة أو حتى مسؤولية دينية لكن لها دخل بالمال، فجأة ظهر عليه المال، لا شك محريبة، وينبغي أن يحاسب، على ولي الأمر أن يحاسبه، وينبغي أن يشعر بهذه الريبة. لكن لا تكون المسألة قاعدة عامة تطبق على كل الناس، فلا تنظر إلى الغني ولا إلى الفقير، لا بعين الرضا ولا بعين الغضب، لا بعين الاحترام ولا بعين الاحتقار على أساس الغنى والفقر. لو فعلت ذلك فمعنى هذا أن الدنيا فيك، لا تزال المشكلة عندك ليست عند الذي تتعامل معه. اتضحت هذه المسألة؟ اتضحت. عند أهل التدقيق في هذا المعنى كنت وعدتكم أن أذكر قصة، أليس كذلك؟ في المجلس الماضي شيخنا الشيخ محمد متولي الشعراوي رحمة الله تعالى عليه، من المعلوم أنه ممن ابتلوا بالظهور بالشهرة، والشهرة نوع من أنواع الدنيا، الشهرة، الجاه، المال، محبة الناس، هذه كلها من ابتلاءات الدنيا. إن أحسن الإنسان التعامل معها كانت سببا في ارتقائه بالقرب من الله، وإن افتتن بها والعياذ بالله طاح. شيخنا الشيخ الشعراوي لشهرته بالخير الذي أكرمه الله به علما وصلاحا يجتمع عليه أهل الدنيا ويحبونه ويترددون عليه، ووجدوا فيه الهداية والدعوة إلى الله. ففترة من الفترات سرقت شقته التي كان يسكن فيها في حي الحسين، فجاء الخبر إلى أحد أشياخي، وبينه وبين بين شيخنا الشعراوي رحمة الله تعالى عليه أخوة. فلما أبلغ بعد الدرس من بعض الحاضرين أن الشيخ الشعراوي سرق من بيته 30,000 جنيه مصري، تغير وجه الشيخ لما بلغه الخبر. شعرت أن تغير وجه شيخنا لم يكن محصورا على قضية أن أوذي الشيخ الشعراوي، في هناك قصة. خرج الناس قال هات الهاتف، جئت بالهاتف، أخرج الرقم واتصل بالشيخ الشعراوي. شيخ متولي قال أهلا الشيخ فلان، كيف أنتم؟ بخير. قال بلغنا أن شيء طرأ عليكم، وأحد دخل سارق إلى بيتكم،
قال نعم، كان هناك 30,000 جنيه أعطانيها التاجر الفلاني من المحبين، وقال لي إذا خرجت في نهاية الأسبوع إلى قريتكم دقدوس قسمها على بعض الفقراء في قريتكم. فجعلتها في الخزانة حتى يأتي آخر الأسبوع، ولكن السارق جاء وأخذها. فتهلل وجه شيخنا، تحجبت. طب السرقة ثبتت، ما تغير شيء، لماذا ضايق في البداية؟ وإذا بي يقول الحمد لله الذي لم يخيب ظننا في أخينا. ما كنت أظن أبدا أن ترضى على نفسك أن تدخر من الدنيا 30,000 جنيها. كيف يفكر هؤلاء القوم؟ لا شك التاجر له أن يدخر والإنسان له أن يدخر، لكن الكلام هنا عن نظرة، كيف ينظر الناس إلى المقاييس، مقاييس الفقد والوجد، الخسارة والربح، مفهوم الخسارة والربح، مفهوم التعامل مع المظهر والدنيا. ذكرت لكم في مجالس سابقة أن شيخنا الشيخ محمد متولي الشعراوي رحمة الله تعالى عليه بعض الأحيان يفتقدونه يجدونه يغسل مراحيض المسجد. لما سئل عن ذلك قال خشيت على نفسي لما رأيت الوزراء والتجار والكبار والصغار يحيطون بي، خفت أن يكون لي التفات إلى الدنيا، الجاه، المكانة. لما دخلت إلى قرية من القرى أهل القرية حملوا السيارة بمن فيها، قال خفت على نفسي من هذا الحال، أن يحصل لقلبي التفات. هذا الشان من مراعاة القلب هو مهمة المريد، هو مقصود المريد في السير إلى الله عز وجل. يترتب على الذي يعيش وعنده هذا الحس، عنده هذا الانتباه، أن معاملته مع الناس تختلف، يصبح مقياس تعامله مع الناس طلب. تذكرون في المجلس الماضي أن قلنا الناس إما أن ينظر بعضهم إلى بعض، أن كل واحد منهم له حاجة يريد أن ينتزعها من الآخر، غابة، وهذا ما يعيشه كثير أو أكثر الخلق اليوم. وإما أن ينظر بعضنا إلى البعض على أن كل الناس الذين يحيطون بنا وسائل نرتقي بحسن معاملتنا معها إلى من؟ إلى الله سبحانه وتعالى. إذا نظرنا بهذا المنظار الراقي، وهو منظار المريد السائر إلى الله، منظار المؤمن الذي يريد الآخرة، يريد رضوان الله سبحانه وتعالى، إذا نظرنا بهذا المنظار أصبحت المعاملة مع الناس مختلفة. كيف؟ أصبح صلتي بمن حوالي لا تشوش علي فيها النظرة إلى الدنيا، انتهينا من الكلام هذا، لا يشوش علي فيها وهم أن هؤلاء ينفعون ويضرون، النافع الضار هو الله، أو يعطون أو يمنعون، المعطي المانع هو الله، ذكرنا هذا في المجلس الماضي. لا يشوش علي ما قد يصدر منهم من إحسان أو إساءة تجاهي، من مدح أو ذم. هذه نقطة مهمة للسائر إلى الله. لا يستقيم أمر السير إلى الله دون ضبط هذا الأمر. كيف؟ كالإنسان صلته مع الناس يعني مقياسها مقياس القبول والرفض، التشوش والسعادة والحزن، كيف يعامله الناس. أحسن بعض من حواليه إليه ارتاح، أساءوا إليه ضجر. لا أعني بذلك الراحة والضجر الطبيعي الذي يحصل كبشر، نحن بشر، لكن أقصد ارتاح خلاص، شعر بنشوة الناس تحسن إليه وتراعيه، أو شعر بغضب يعميه، الناس أساءت إليه ولم تحسن إليه، لم تراعيه، لم تراعي التعامل معه. أو مدحوك، أنت ما شاء الله ممتاز، مثلك ما شاء الله، يعني مثل ما يقولوا أحبابنا في الشام ما شاء الله حولك، الطبيب اللي ما مثلك طبيب، المهندس الذي ليس مثلك مهندس، الكاتب الذي لا يشق له غبار، التاجر الممتاز، العالم ذو اللسان الذلق الطويل، الكذا، كلها مدح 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 مدح. ما أثر مدح الناس على قلبك؟ أو العكس، لا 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 أنت ما تفهم، تعبان، لا أنت سيء، لا أنت كذاب، لا أنت مغرض، لا أنت نصاب، لا أنت سارق. ماذا يؤثر فيك هذا؟ بطبيعة البشر يتأثر الإنسان، يحزن أو يفرح، لكن بعد أن يحزن لأول وهلة أو يفرح لأول وهلة بطبيعة البشرية، ونحن لازلنا في الطريق إلى الله، أثر الحزن أو الفرح للوهلة الأولى إلى أي مدى يؤثر فيك؟ كيف إلى أي مدى يؤثر فيك؟ يؤثر في نظرتك إلى الذي تعامل معك بهذه الطريقة في الناس من حولك. إلى أي مدى يؤثر في قرارك، كيف ستعاملهم؟ هذا أخذ يثني عليك ويمدحك ويبجلك و كيف شعرت؟ انتشيت؟ هذا أثر داخلي عليك. كيف قررت تتعامل معه؟ لا، هذا إنسان صادق منصف، ما في قلبه حسد، هذا ما شاء الله محترم وممتاز، هذا الذي يعرف الناس، هذا الذي يقدر. وآخر تكلم عليك، شتمك، آذاك، أساء إليك،
الوهلة الأولى حزنت، كل الناس تتأثر، لكن إلا الذين ارتقوا مراتب، الله يرقينا إن شاء الله. لكن طبيعة الحال في أول السير نتأثر، لكن بعد التأثر إلى أي مدى وصل إلى قلبك هذا التأثر؟ هل أسرك بإساءته؟ هل رضيت أن تبيت في قلبك كراهية، حقد، حسد، بغض؟ إذا ذكر هذا الإنسان أمامك هل تشعر أنك تمتعض؟ هل تشعر أنك تغضب من ذكره؟ هل تستثقل الثناء عليه؟ هذا أصبح إنسان بالغ الأثر عليك، أسرك، تحكم فيك، كما أسرك المادح أسرك الذام. ثم ماذا قررت في التعامل معه؟ هل قررت أن تتعامل معه من منطلق الإساءة، تترصد له، تبحث عن الفرصة لتؤذيه، تبحث عن معايبه مثالبه؟ أول خطأ يخطئ، قلت لكم انظروا، شوف كيف فعل. بينما قبل أن يشتمك أو يسبك أو يفتري عليك أو يسيء إليك كان يخطئ مثل هذه الأخطاء، وأحيانا أكثر منها قليلا. ما كنت تنتقده هذا النقد، ما كنت تركز على أخطائه بهذه الطريقة. وذاك الذي مدحك ما كنت تتغاضى عن أخطائه إلى هذا الحد. لا مسكين، ما قصد، ما أراد، يعني التمس لأخيك حتى 70 عذر، وذاك ما هو أخوك. هذا الذي مدحك وأعطاك ما تريد، التمس لأخيك حتى 70 عذر، والمؤمن للمؤمن، ومن ستر مسلما ستره الله. تأتي الأحاديث كلها أمامك الترغيب. وذاك الذي آذاك، إنكار المنكر واجب، السكوت مداهنة، المؤمن لا يداهن، يجب أن آخذ على يد. طيب هذه الأحاديث لما لم تكن هنا؟ وتلك الأحاديث لما لم تكن هنا؟ لماذا فقدت ميزان التعامل بهذه الأحاديث لتدرك متى تحتاج إلى اللين ومتى تحتاج إلى الشدة؟ لماذا أصبح الميزان ليس ميزان النبوة ولا السنة، أصبح الميزان انطباع نفسك تجاه هذا وذاك؟ لا، المريد لا يقبل يستمر بهذه الطريقة، المريد لا يرضى أن يستمر بهذه الطريقة. إذن المريد لا يرضى أن يستمر بطريقة أن يؤسر لتعاملات الناس معه. إن أحسن أحد الناس إليك أو مدحك، من الذي أنطق لسانه أو أجرى على يده الإحسان؟ من؟ الله. ولا شك مكلف بما فعل. إن أحسن إليك سيجزى بالإحسان إحسانا، إن أثنى عليك بما في ثنائه من الخير بنية صالحة يثاب على ذلك، وإن أثنى عليك من باب التملق يحاسب على ذلك. وذاك الذي ذمك أو آذاك، من الذي حركه أو أطلق لسانه؟ الله. نعم الله، لا شك سيحاسبه، إن أساء بفعله سيحاسب، لكن في الأصل من الذي أنطق هذا وذاك؟ الله. ما رأيك تعيش مأسور لنطق الناس البشر الذين حواليك؟ هذا مدحك أخذ قلبك، هذا ذمك أخذ قلبك، وهذا أحسن إليك امتلكك، وهذا أساء إليك امتلك مشاعرك بالكره. أو تعيش مع الله، تعيش مع الله. فلان من الناس أحسن إليك، سبحان من ساقه ليحسن إليه، اللهم لك الحمد شكرا، وأشكر من أجر الله الخير على يده، جزاك الله عني خيرا. أجر الله مديحك على لسان أحد، ثناء عليك، سبحان من أظهر الجميل وستر القبيح. يا رب لو كنت أطلعتهم على بعض مساوي كان يمكن هؤلاء يمدحون. لا أقبل أن أغتر بمدح زيد وعمر، أنا أعرف بما عندي. يقول الحسن البصري: الأحمق من ترك يقين ما عنده لظن ما عند الناس. أنت متيقن، تعرف إيش عملت من أخطاء، أنا أعرف ما عملت من أخطاء، وأعرف القبح الذي في داخلي. جاء واحد قال لي لا أنت ممتاز، وظنه حسن، الله يجزي خير على ثنائه، لكن لا تكن مغفلا تصدق ظن الذي أمامك وتترك يقينك أنت الذي تعرفه. لا، هذا حمق، تضحك على نفسك. فإذا أنطق الله لسان أحد من الخلق بالثناء عليك، سبحان من أظهر الجميل وستر القبيح. سيدنا أبو بكر الصديق إذا أثنى عليه أحد وهو أهل للثناء يقول: اللهم اجعلني خيرا مما يظنون، هم ظنوا الخير، اجعلني أفضل، ما أكره، أريد أكون أفضل. اللهم اجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون، الشيء الذي ما علموه أنت تعلمه، ولا تؤاخذني بما يقولون، لا تحاسبني، قالوا عليك كذا وقالوا عليك كذا. تعرف هذه الدعوة؟ تريد معنى آخر راقي؟ أثنى عليك أحد من الناس، قل سبحان الله. الثناء الحقيقي في بين البشر ينبغي أن يكون لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نعم، الثناء الحقيقي بين البشر ينبغي أن يكون على سيدنا محمد. ما من خصلة رآها الذي أثنى علي فظنها حسنة فيه إلا وهي في أعلى مراتبها موجودة في سيدنا محمد. الثناء لسيدنا محمد ما هو ليه، على سيدنا محمد ما هو عليه.
تريد معنى راقي آخر؟ لماذا نحتاج إلى تعدد هذه المعاني؟ لأن المشكلة عويصة. التفات القلب في التعامل مع الناس إلى الثناء والذم خطير خطير. والله المعنى الآخر، واحد أثنى عليك، كان أحد أشياخي الحبيب محمد الهدار رحمه الله يقول إذا أحد أثنى عليك قل آمين. ليش؟ قال اعتبر ثناءه دعاء. قال اعتبر أنه يدعو لك أن تتحقق بهذا، أنت تعرف أن ما عندك شيء من ذلك. قال لك ما شاء الله عليك من الأولياء، قل آمين. تعرف ما فائدتها؟ أولا دعوت الله، ربما يكرمك الله فتتحقق. الفائدة الثانية حميت نفسك من أن تصدق. ما دام قلت آمين معناه أنت معترف أنها ليست فيك، فما زلت تطلبها حتى يعطيك الله تعالى إياه. طيب هذا الثناء. جاء واحد وما شاء الله فتح لك نشرة أخبار في مساوئك، يا كذاب يا منافق يا فعل يا ترك، أنت قدام الناس مرائي، إيش تصلي وسبحة وأنت غشاش، ونزل عليك. أو عرفت أنه يكيدك، يحاول يقلب عليك الآخرين. أو كيف تنظر إليه؟ لأن النظرة يترتب عليها التصرف. كل التصرفات هي مبنية على مشهد القلب، الأساس القلب في تصرفات البشر. يمكنك أن تقول هذا حاسد، هذا مبغض، هذا مخطئ، وقد يكون صحيحا هذا الكلام، قد يكون تكلم عن حسد عن بغضاء، لكن أنت لا تستفيد شيء لو قررت هذا الأمر، لو انشغلت بحاله هو حاسد مبغض. تعال ارجع إلى حالك. المريد مشغول بحاله مع الله، يطلب القرب من الله. قال لا، لكن من باب الأمانة ينبغي أن أردعه. لا تحتاج، انظر إلى حالك مع الله، واصدق مع الله، سيجري الله على يدك الخير له، سيجري الله صلاحه على يدك. كيف؟ فكر، أنا فعلت أشياء خاطئة في حياتي أو ما فعلت؟ قد لا يكون الشيء الذي قاله هو فيك، لكن هناك أشياء أخرى سيئة فيك أو ما توجد. إن شاء الله خلاص كلنا فينا مساوئ. من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط؟ محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط صلى الله عليه وسلم. أنت فيك كذا وكذا، تذكر أنا يمكن الخصلة هذه ما هي فيها، لكن أظن فيها أشياء ثانية أسوأ وما طلع الله عليه. لعل الله سلطه علي ليكفر ذنوبي، أو لعل الله سلطه علي ليذكرني حتى أتنبه. يمكن أنا ظلمت أحد من قبل بكلام، أراد الله أن ينبهني. ما أنطق الله لسانه إلا ليرقيني، جاءتني فرصة ترقية. هناك لما مدحني أحدهم فرصة الترقية أقول آمين، وإلا في خطر سقوط لو التفتت إلى كلامه وقبلته وصدقت نفسي. وهنا فرصة الترقية، كيف أتعامل مع هذا الأمر؟ إما أن تتعامل بالصبر، جزاك الله خير، تنسحب، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام، اسحب نفسك. هذه رتبة وهي عالية، لكن شرط أن تبيت وقلبك صافي عليه. ما هو أمام الناس تتماسك جزاك الله خير، الله يسامحك، الله يسامحك، وقلبك ما يقول الله يسامحك أبدا. لسان يقول الله يسامحك، لكن إذا رجعت إلى البيت وضعت رأسك على المخدة، أوف هذا خبيث، يا الله إيش سويت فيه هذا يعمل معك؟ ليش طيب أنا ما أذيت وما فعلت معه شيء؟ معناه قدر يؤثر فيك، هزمت أمامه الآن. أما إذا رديت الطاق طاقين وفتحت لسانك لا هذا خلها للثانيين، ما هو دعها لغيرك، أنت سالك، لا ترد بفحش القول. الناس أنت ما تعرف يا شيخ، أنت على نياتك. الناس الزمان هؤلاء إذا ما وقفتهم عند حدودهم ترد الكلمة كلمتين يدوسوك دوس. أنا إيش؟ قال أنت على نياتك، وأنت لماذا لا تكون على نياتك؟ قال يا شيخ أنت رجال طيب، وأنت لما تكون رجال طيبا؟ كن طيبا، طيب كن امرأة طيبة. لا، هذه هزيمة. إما أن يهزمك فيجعلك تخطئ وتسيء، وإما أن يهزمك فيجعلك تتظاهر بالصبر، ثم إذا عدت إلى بيتك حملت عليه. طيب أنا بشر، حملت، بكذب على نفسي ولا أكذب على ربي، أريد أن أسير إلى الله. ذهبت إلى البيت وجدت في قلبي شيء من هذا الذي آذاني وتكلم عليه. لها علاج؟ نعم. أول علاج أن تقتنع أنها مرض، ما تكابر، ما تقول لا أصل المسألة كذا والواقع لا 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 لا، هذا ضعف. الحمد لله من كرم الله علي أن ساق لي هذا الذي أساء إلي حتى ينبهني إلى نقطة الضعف التي عندي. تمام؟ نبهني لأني ضعفت أمام الإساءة والشتم، ما قدرت أصبر. يا رب اجزه عني خير الجزاء.
يا رب أصلح شانه، أصلح شانه بحب، مش يا رب أصلح شانه يعني هذا سيء، لا يا رب أصلح شانه، يا رب بلغه من فضلك وإحسانك ما أنت له أهل، يا رب أكرمه. تعرف تقول يا رب أكرمه حتى لو قلتها وقلبك غير قابل، هذا ليس بنفاق، هذا معالجة لمرض القلب. قلها وقلبك غاضب عليه أو حامل عليه، هذا يطهر قلبك. طيب تروضت على هذا الأمر، هناك مرقى أكبر، تساير إلى الله، تطلب أعلى، أعطاك الله قدرة تكون أعلى. أنت مسلم، فيك أنوار لا إله إلا الله، تستطيع بفضل الله وتوفيقه تعمل أفضل من ذلك. ما هو الأفضل؟ الأفضل أن تفكر ما هو الأرضى لله في التعامل معه. الأرضى لله، الأرضى لله، أولا أستفيد من كلامه، مهما غضبت وأخذتني الغضبة وتفكر الكلام الذي قاله، هل يوجد منه شيء صحيح ولو بنسبة ضئيلة؟ هل يوجد؟ علامة الصدق في السير أنك تستطيع أن تنظر من أين أتيت فيما تشتم به. ممكن كذا وكذا وكذا، نعم ممكن قد لا يكون كلامه دقيقا، لكن بالفعل أنا قد يصدر مني كذا وكذا. يا رب كما أرسلت إلي من ينبهني أعني على التخلص مما أنا فيه. يرضي الله هذا الأمر، يقربك إلى الله أن تنظر بهذا المنظار. الإمام علي زين العابدين بن الحسين السجاد عليهما السلام، إمام أهل البيت في عصره وزمانه، يوجد في هذا الجامع المبارك حجرة نزل فيها الإمام علي زين العابدين عندما أوتي به وآل البيت بعد معركة كربلاء. الإمام علي زين العابدين بن الحسين خرج ذات يوم وهو متوجه إلى الكعبة. هذا الرجل كان يصلي 1000 ركعة في اليوم والليلة، لا تقول لي كيف وبحسبها بالدقيقة، ابدأ واظب على 11 ركعة صلاة الوتر ستبدأ تفهم هذا الكلام، هذا كلام عمل. دخل إلى المسجد وعليه السكينة والهدوء وصلى ودعا الله وعبد، ثم خرج. عند خروجه تلقاه رجل من الذين في نفوسهم شيء على أهل البيت والعياذ بالله، وهذا من النفاق. فلما رآه أمام الناس قال: أنت الذي يدعونك تدعى بزين العابدين؟ قال: نعم. قال: أنت شين العابدين. يقول لي من هذا الكلام؟ أنت الفاسق، أنت الفاجر، وأترى بكلام مقذع فاحش يخاطب به الإمام علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، إمام عصره وزمانه. فغضب بعض الناس الذين مروا وسمعوا الكلام، قال: دعوا الرجل يكمل. لما انتهى الرجل من كل ما عنده، مسلسل الشتم كله، العريضة اللي معه كله، أقبل عليه سيدنا علي زين العابدين قال: يا ابن أخي، أما وكل الذي قد ذكرت في، وما خفي عنك أعظم، ألك حاجة أقضيها لك تلقاء نصيحتك التي بذلتها لي؟ أنت أحسنت لي، نصحت. بكى الرجل قال: أشهد أنك ابن رسول الله. سامحني يا سيدي، لقد أغراني القوم بشيء من المال، قالوا لي: إن أنت أغضبت علي بن الحسين وجعلته يجهل عليك، يجهل يعني يغضب يشتم، سمي جهل عند العرب جهلا، يجهل عليك، أعطيناك 1000 دينار من الذهب. فتبسم مرة ثانية. تعرف تتبسم عندما يسيء إليك أحد، هذا أول شيء تعمله عمليا. كل ما يسيء إليك أحد تبسم في وجهه، مدة التبسم استحضر حالك مع الله، فكر ما الذي يرضي الله في الرد قبل أن ترد. تبسم مرة أخرى وقال: أهذه يعني بس على 1000 دينار؟ قال: نعم. قال: أما ولو أخبرتنا لا أعطيناكها دون أن نحوجك إلى أن تغضبنا فنجهل عليك. هل عندنا 1000 دينار؟ أعطوه 1000 دينار. سمعت؟ لا تقول ذاك علي بن الحسين الذي أعطاه يعطي. هذه أخلاق، هي إرث هذه الأمة، هي سمو المعاملة مع الله عز وجل. انظر كيف ادفع بالتي هي أحسن. ترجمت عملا. سيدنا علي زين العابدين دفعها بالتي هي أحسن، ماذا أثمرت؟ فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. أي لا تقول أنا حاولت دفعت بالتي هي أحسن بس الناس ما فيهم فائدة. كلام الله لا يخطئ. ماذا أنت لما تقول أنا دفعت بالتي هي أحسن لكن فلان ما في فائدة، أنت تكذب كلام الله؟ الله يقول ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله. إذا توهمت أو تخيلت أنني دفعت بالتي هي أحسن فلم أرى النتيجة، فإذا الذي معنى أني لم أدفع بالتي هي أحسن. وإلا كلام الله ما يتغير سبحانه وتعالى. هذا درس.
كيف سنتعامل مع من يسيء إلينا؟ الليلة قبل أن تنامي كل واحد يفكر كم مرة من المرات تعرضت فيها إلى إساءة من أحد، كيف كان تعاملي؟ يا الله، عندما يبدأ الإنسان منا ينظر بهذا المنظار النبوي الشريف الراقي سيضحك على نفسه. والله لما تتذكر أنك يوم من الأيام كنت في السيارة والإشارة خضراء وجاء واحد قاطع إشارة وكاد أن يتسبب في حادث، ونزلت وغضبت وشتمت وسبيت، لما تتذكر موقف كيف أنا تعاملت بهذه الطريقة؟ الرجل ربما كان مشغولا أو مستعجلا أو حتى أخطأ. يا أخي الحمد لله الله سلمني من الحادث، أشكر الله بدل ما أسب الناس. سبحان الله كيف كنت نتصرف تماما مثل الصبي الصغير عندما يكبر ويتذكر كيف كان تصرفه مع الصبيان، تحدى وضارب وصارع، كيف كنا صغار بسرعة نغضب ونتزاعل. هي هذا. ماذا قررت في نهاية هذا المجلس؟ لم يبقى معنا إلا شيء يسير من هذه المجالس. إلى أين وصلت في صدق اتخاذ القرار عندما تسمع؟ وقولوا للناس حسنا. هذا كلام من؟ كلام من؟ الله. تعجب، ما قال وقولوا للمسلمين فقط حسنا، حتى ما قال قولوا للمحسنين وأصحاب الأخلاق عشان هذول اللي ينفع معهم الحسن والثانيين ما ينفع. وقولوا للناس، المحسن والمسيء، المؤمن والكافر، الصالح والطالح، وقولوا للناس حسنا. رزقنا الله وإياكم قول الحسن. يا رب يا رب يا رب. سمعنا عن أخلاق الصادقين في محبتك ممن ساروا إليك فأوصلتهم إليك، ما اشتاقت أرواحنا وقلوبنا إلى أن نتحقق به. وإنا نعلم يا سيدي من أنفسنا ونقصنا وعجزنا وتقصيرنا ما يحول بيننا وبين ذلك، غير أننا نعلم أكثر من علمنا بعيوبنا ونقصنا بأن فضلك الواسع وجودك العظيم حري بأن تنظر إلينا في ساعتنا هذه نظرة تعيننا بها على أنفسنا. اللهم أعنا على أنفسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا صدق الإقبال عليك وحسن المعاملة معك. اللهم ارزقنا من البصيرة ما تؤتينا به سر الفرقان حتى نفرق بين الحق والباطل، فنعامل خلقك معاملة تربطنا بصدق المعاملة معك يا أكرم من سئل وأجود من أعطى وما بخل. لا تحرمنا ونحن ندعوك، لا تردنا ونحن نسألك ونرجوك. جودك عظيم وفضلك عميم، وأنت يا الله كريم رحيم حليم. نسألك اللهم نظرة إلينا ونحن في بيت من بيوتك على مائدة من موائد فضلك وإحسانك. اللهم إنا نسألك أن لا ينفض هذا الجمع ولا ينتهي هذا المجلس إلا وقد أكرمت كل حاضر ومستمع وناظر بكرامة من عندك يقوى بها على صدق السير إليك على وصف المحبوبية يا كريم مع اللطف والعافية. وأعد عوائد ذلك على أمة الحبيب صلى الله عليه وسلم في المشارق والمغارب. فرج عن إخواننا في فلسطين، فرج عن إخواننا في العراق، فرج عن أهل لا إله إلا الله في المشارق والمغارب يا كريم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.